Salam alaikum. Bonjour encore une fois. Dans cette vidéo, on va traiter un exemple du cycle de vie de champignons microscopiques. Alors, d'abord, on explique c'est quoi un champignon. Des champignons sont des organismes microscopiques. Alors, on a plusieurs types de champignons. Parmi les caractères généraux des champignons, elle est hétérotrophe. Alors, c'est quoi la signification de terme hétérotrophe? Hétérotrophe, c'est l'organisme incapable de synthétiser la matière organique eux-mêmes. Ouais, elle-même. ما كيقدش انه يسانتيزيزي لا ماتيير اورغانيك، ما كيقدرش يفابريكي سانتيز هي لا فابريكاسيون، ما كيقدرش يدير لا فابريكاسيون ديال لا ماتيير اورغانيك راسو. دونك داكشي علاش كنسميوه ان اسبيس اولا ان اتر فيفون ولا ان اورغانيزم هيتيروتروف. هيتيروتروف ان خاصو ضروري شي واحد ولا واحد لا سيلول اوت، ولا سوا سيلول اوت سوا اورغانيزم اوت اللي هو اللي غادي يعطيه مثلا يعطيه لا ماتيور اورغانيك، مثلا لا فوتوسينتيز. لي شامبينيون ما كيقدوش انهم يديروا لا فوتوسينتيز، ولكن بلاسوسياسيون ديالهم مع لي زالغ اللي غادي تسمى هاد لاسوسياسيون هادي هي واحد لاسوسياسيون دابور لاسوسياسيون en général واحد لاسوسياسيون سيمبيوتيك. دونك لاسوسياسيون ديال دونون لي شامبينيون غيعطيو واحد لينيرجي كيجيبوها مثلا هاد لي شامبينيون غادي يعطيو مثلا لا بلونط اولا هاد لي زالغ يعطيوهم لي سيل مينيرو ولو اللي كاينين في لو سول، و لي زالغ اولا لي بلونط غادي يعطيوهم لي برودوي ديال لا فوتوسينتيز. دونك داكشي اللي غادي تخرجو من لا فوتوسينتيز ديك البلونط غادي تعطيها، دونك وحده كتعاون وحده، هادي غتعطي واحد الجهه والاخرى غتعطي واحد الجهه، كتكون واحد الغولاسيون سيمبيوتيك. هاد لا غولاسيون اللي ما بين لي زالغ ولي شامبينيون كتسمى لي ليكين. هاد لاسوسياسيون ديال لي دو اسبيس كتسمى ليكين. دونك هما هيتيروتروف. دونك لابسونس ديال البلاست، وإلا ما كان الا كانت لابسونس ديال البلاست دونك لابسونس ديال الفوتوسينتيز ما غيديروش فوتوسينتيز، داكشي علاش كيتسموا دي هيتيروتروف، العكس ديال لي زالغ اللي هما اوتوتروف. اوتوتروف هو capable de synthétiser la matière organique، يعني قاد هو يغذي راسو براسو، العكس ديال ليتيروتروف. هنايا شفنا ليتيروتروف. دونك لي شامبينيون هادو هما لي كاركتير جينيرو ديال لي شامبينيون. غنشوفوا ان لا فيكونداسيون كيفاش كتكون. عندهم دو تيب د فيكونداسيون، عندهم لا فيكونداسيون اكسترن عفوا لا فيكونداسيون سيكسويل، لا reproduction la reproduction sexuelle et la reproduction asexuelle, mais elle se base de la reproduction asexuelle les conditions favorables. Donc les conditions favorables, la reproduction sexuelle en trois types, se divise en trois types. On a la fragmentation et le bourgeonnement et la production des spores asexués. Donc elle dit asexuée, la reproduction asexuée. La reproduction asexuée عند les champignons كتكون في l'état favorable، وفي l'état défavorable كتكون la reproduction sexuelle. La reproduction sexuelle اللي كتدار par trois phases. La phase 1 هي la plasmogamie. La phase 1 la plasmogamie. La plasmogamie c'est la fusion ديال les enveloppes اولا ديال le cytoplasme sans la fusion ديال les noyaux ديال البلازموغامي. كاينه الكاريوغامي كتجي موراها كتبعها لا كاريوغامي. لا كاريوغامي هي لا فيزيون ديال لي نوايو، وكتبعها لا فاز 3 هي لا ميوز. دونك لا ديفيزيون سكسيسيف ديال داك ليليمون ديال داك لو سبور اولا داك الغاميت اللي غادي يخرج لينا. المهم هادو 1 et 2 عندهم دو تيب ديال لا ريبرودكسيون. غندوزو لي تيب دي طال. لو تيب دو طال عندهم 4 تيب دو طال. كاين سيفوني. لو تيب سيفوني هو نون كلوازوني. كاين نون كلوازوني. لو تيب سيفتي هو كلوازوني، كيكون كلوازوني.
زونين كيكون مثلا واحد لو طال بحال هكا ولكن فيه ديك الوازون ما بين كل نوايو كاين ديك الوازون دونك هذا هو كلوازون. كاين غلوبول سيلولير، الغلوبول سيلولير كيكونوا دايرين بحال لا لوفيور بحال الخميره لوفيور. والبلازموديال حتى هو لو تيب الخامس ماشي كاتريام تيب. دونك ندوزو لي تيب فيكونداسيون. عندهم لي تيب فيكونداسيون كاين البلاسموغامي ايزوغامي، كاين البلاسموغامي انيزوغامي، وكاين البيريتوغامي اللي هي شبيهه بالبلانوغامي بالبلاسموغامي، وكاين تريكوغامي بحال اللي عند لي زالغ. دونك هادو لي تيب ديال الفيكونداسيون سالينا معاهم. هنا خدينا واحد النظره شامله على لي شامبينيون. لي شامبينيون خاص كنعرفوهم بانهم كاين دي شامبينيون سابروفيت، كاين دي شامبينيون بارازيتيزم، وكاين دي شامبينيون سيمبيوتيك. سيمبيوتيك قلناها بانها هي اللي كدير لا سيمبيوز، كدير واحد لا ريلاسيون مع لي بلونط اولا مع لي زالغ. مع لي زالغ كتسمى لي ليكين، اما مع لي بلونط ما عندها حتى شي سميه. لي بارازيت لي شامبينيون بارازيت هما اللي كيديروا لنا مثلا الامراض. دوك الامراض ناتجين على هاد لي شامبينيون هادو، على واحد لي تيب دو شامبينيون، وكاينين دي شامبينيون توكسيك. دونك احنا خدنا واحد النظره شامله. le cycle de vie d'un champignon microscopique اللي هو دو تيب سورداريا غادي ندرسو غير واحد ليكزامبل ديال لي شامبينيون. هاد ليكزامبل ديال لي شامبينيون ميكروسكوبيك هو هذا. عندنا واحد لو تكست. اولا قبل ما تبدا واحد لو سيكل، تخدم واحد لو سيكل، ضروري تشوف لو تكست. تشوف لو تكست هو الاول. غتبدا بلو تيست، هو هذا لو تكست، تقراه وتفهمو، هو اللي كيفهمك السيكل. الا ما قريتيش هذا وجيتي نيشان لهنايا راك ما غتفهم والو، غتبقى غير تخيل. دونك كنبدا من هنا، كنفهم كل حاجه منين جات، لو 1 لو 2 لو 3 لو 4، كنكمل لو سيكل وكنخدم. نبداو بلو سيكل، وفين ما وصلنا لشي اليمون غادي نعطيوه السميه ديالو. دونك نبداو لو 1. شوف معايا لو 1 هنا، هو لو 1. l'étal A plus et moins sont issus de la germination des éléments A plus et moins. قال لك بان لو طال هذا هو طال، لو طال A plus A moins هذا هو A moins et A plus جاو من واحد لا جيرميناسيون ديال لي زيليمون A plus et moins. دونك هاد لي طال هادو راهم جاو من واحد لا جيرميناسيون ديال لي زيليمون ا. دونك ليليمون ا في هاد الحاله هو دار لا جيرميناسيون ديالو. دونك الكرواسونس و ديفلوبمون ديالو فاش دار الديفلوبمون عطانا هاد لو طال ا بلس اي موان. حيت حنا كنهضروا على الشامبينيون ما غادي نعطيو له سميه بوحديتها. دونك لي شامبينيون سميتهم لي ميسيت، شامبينيون او ميسيت. دونك في هاد لوكا غيتسمى الميسيت ميسيليون، غيتسمى ميسيليون. لو ميسيليون هو لونسومبل دو جيف. دونك ان انسومبل دو جيف سابيل ميسيليون. دونك هذا ميسيليون غنسميوه ميسيليون. ميسيليون je pense ميسيليون 1. دونك هذا ميسيليون 1، هذا ميسيليون 1 وهذا ميسيليون 1. دونك نفسهم ميسيليون 1 بلس او موان. دونك لي ميسيليون 1 بلس او موان من بعد غنجيو لو 2. شوف معايا لو 2 هادي. après fusion des cellules du filament, après la fusion ديال لي cellules ديال هاد لي فيلامون بجوج، لو تيرم فيلامون ركز على هاد فيلامون. la fusion ديال les cellules des filaments plus et moins en contact. شنو غيعطينا هاد لا فيزيون ديال هاد لي سيلول دو فيلامون فاش كيتلاقاو بيناتهم؟ شنو غيعطيونا؟ عطانا واحد لو طال بي. on obtient le tal B dont la structure est illustrée dans le document. Donc la fusion ديال هاد لي دو طال A
plus et moins عطاتنا واحد un nouveau طال ديفيرون على لي طال. هنا كتشوف هنا راه ديفيرون. شوف لي نوايو هنا كي دايرين هنا كحل كاملين. هنا لي نوايو بيض ولكن هنا اونسومبل ديال لي دو نوايو. وهذه اللي جينا لهنا وقلنا قلنا البلاسموغامي. دونك لا بلاسموغامي لا فيزيون ديال لي سيتوبلازم ولكن سون لا فيزيون دي نوايو. لي نوايو مازالين انديبوندون ا لوتر. دونك ما وقعتلهمش لا فيزيون. دونك في هذا لوكا غادي نسميو هذا نعطيوه ان بلس ان. من هنا كتجي ان بلس ان. دونك شنو سميتو؟ عنده تروا نون اللي قلتي فيها صحيح. سوا غادي نقولوا بانه كاريون اولا دي كاريو ديكاريوتيك حيت عنده سميتو اسميتك كاين حيت عنده ان بلس ان. حيت مازال ما وقعتش لا فيزيون ديال لي نوايو مازال ما وقعتش. دونك مازال ما وقعتش اولا سميتو التكميله ديال الميسيليوم 1 سميتو ميسيليوم 2. دونك سميتو ميسيليوم 2. دونك هنا الميسيليوم نشوف ميسيليوم. دونك غلطت هنا ميسيليوم هنا ميسيليوم 2. دونك هذا هو الاسماء ديالهم ميسيليوم 2. نزيدو نكملو في لا دوزيام. وقعت لنا لا فيزيون ديال لي دو طال ا بلس اي ا موان وعطانا واحد نوفو طال سميتو طال بي. لو طال بي في هذا لوكا شنو سميتو؟ كاريون ديكاريوتيك اولا ميسيليوم 2. في لو 3 la fusion des noyaux de chaque article de type de taille B. Donc la fusion, d'abord j'ai la fusion, le 3. Je vous mets le 3. La fusion, la fusion les noyaux de chaque article. It's my article. Donc de chaque article de type de taille A, de taille B, produit l'élément X. Donc la fusion des noyaux de chaque article كتصاوب لنا واحد l'élément X. Donc حنا كنعرفوا بان اي فيزيون ديال لي دو نوايو ضروري غادي تعطينا زيغوت. دونك في هذا اللوكا سميتو زيغوت اولا زيغو سبور حيت ناتجه من لي سبور. دونك داكشي علاش سميتها دي زيغو سبور. اولا نعطيو واحد اسم واحد اخر اللي هو اوف. هادو دي تيرم صحاح بثلاثه بهم اللي سميتي اللي عطيتي واحد لو تيرم نفس لو تيرم. غنزيدو la fusion des noyaux de chaque article de type de taille B produit l'élément X. في الكات شوف معايا في الكات هنا لو 4 شنو غيوقع؟ ce dernier subit immédiatement des diffusions successives conduisant à 8 éléments اللي هما l'élément A. دونك هاد l'élément X شنو غادي يوقع له في لو 4 بارتي اولا لو 4 كار؟ غادي يوقع له واحد لا ديفيزيون سكسيسيف وغادي تنتج عليها 8 ديال لي زيليمون ا بلس ا موان. 8 ديال لي زيليمون في واحد لاسك. هنا واحد لاسك. هاد البيريتكس داير بحال كيدير لنا لا بروتيكسيون بروتيج لي زاسك بروتيج هاد لي سبور
وكيتسمى دي اسكو ميسيت. دونك وحنا في الاول قلنا بان هذا لو شامبينيون هذا لو شامبينيون دو تيب اسكوميسيت. علاش؟ حيت عنده هاد لا فورم ديال واحد لاسك واحد الاسك كتكون مخبيه فيها اونتر لاخر اونتر لي سبور. دونك فوسطها كيكونوا لي سبور مخبيين وكيكونوا بروتيجين تما. دونك داكشي علاش تسمات انها دي زاسكوسبور. من خلال شنو كنشوفوا انه دي سبور، اننا هضرنا بعدا على سبور هضرنا على لو تيرم ديال سبور، عرفنا بان الاسم ديال هذا ديال ليليمون ا هو سبور. دونك سبور ليليمون ا سبور سميتو سبور اولا سميتو اسكو سبور. اسكو سبور حيت جا من واحد لاسك، داكشي علاش سميتو اسكو سبور. هنا غادي نعطيو واحد اللمحه. مثلا لي شامبينيون، لي شامبينيون عندهم واحد الكاركتير كيتميزوا به، هو بحال الانسان. مثلا الاب ديالك عنده الكنيه ديالك، الكنيه مثلا ديك الكنيه ديالك كتبقى تنتقل من ولد لولد. دونك هنا هاد لو سبور بما ان هاد السورداريا اسكوميسيد راه غتخرج لنا دي سبور اسكو سبور سميتهم اسكو سبور. في لوكا ديال ليكزومبل ديال لي بازيديوميسيد غيعطيونا دي بازيديو سبور. لي اوميسيد كيعطيو لي او سبور اي انسي دو سويت. دونك هكا سبور حيت نجو من حيت برودويزاهم لا الاسكو ميسيد كيعطينا دي زاسكو سبور. دونك سالينا الكونديسيون. لا ديفيزيون سكسيسيف هنايا في هذا لوكا هي ميوز، هي لا ديفيزيون سكسيسيف. نكملو. conduisant à 8 éléments et disposés dans des asques. هو كتبها disposés dans des asques. هذا هو الاسك asque. Organisé péritest à la surface du tal. هو هذا péritest qui est protégé, donc les asques. Chaque élément A après libération et germination sera à l'origine d'un nouveau tal A. Donc l'élément A فاش كتوقع له لا ليبيراسيون من هاد لاسك كيخرج كيتوقع له جيرميناسيون غادي يعطينا النوفو طال اللي هو لو طال. دونك هنا سالينا لو سيكل من هادي لهادي لو سيكل سالينا، فهمنا كل حاجه منين جات. دابا عندي انا واحد لي كيسيون. دوك لي كيسيون باش غنزيد نفهم لو سيكل غادي يكونوا هاد لي كيسيون غادي نحطهم بي دي اف وغادي نحطهم في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. دونك نبداو. Décrire l'organisation morphologique représente en tal A plus et tal A moins. عطيني لا مورفولوجي. شنو هي لا مورفولوجي؟ هي الظاهره، داكشي اللي كيتشوف هنايا. دونك شنو كنشوفوا هنايا؟ كنشوفوا بانه راه ميسيليون. بعدا ميسيليون اول حاجه هو انه ميسيليون. ثاني حاجه كنشوفوا عنده هنايا مثلا هذه انه كلوازوني، كنشوفوا دي كلوازون. دونك ميسيليون كلوازوني. زياده على ان كنشوفوا انه فيه دي راميفيكاسيون. هما لي راميفيكاسيون هنا هادي راميفيكاسيون دي راميفيكاسيون دوك التفرعات. دونك سميتو فيه دي كلوازوني، غنقولوا ميسيليون كلوازوني و غاميفي. هادو هما لا مورفولوجي اللي كنشوفوا. دونك و فيلامون. علاش الفيلامون؟ حيت على شكل فيلامون ها واحد الفيلامون وهنا في الاول هنا دي سيلول فيلامون وقلت لكم عقل عليها مزيان. دونك اي تيرم هنايا تكتب وما تكتبش عبثا، كلشي غادي تحتاجو في وسط لو سيكل. دونك فيلامون دوني لو تيب اي لا ستركتور دو طال. دونك لو تيب اي لا ستركتور ديال لو طال. عندنا دو ستركتور، كاين 4 ديال لي ستركتور.
كاين سيفوني سيبتي جلوبول اونيلير انوسيلولير وكاين البلاسموديال. في هذا لوكا قلنا في الاول بان راه كلوازوني دونك راه ميسيليوم سيبتي ميسيليوم سيبتي. دونك هذا هو لا ستركتور. ليدونتيفيكاسيون ديال لو تال ا عطيناها لو نون ديالها هو ميسيليوم 1. لو تال بي ميسيليوم 2 ou décaryotique ou caryon, le même terme. L'élément X, ou zygote, zygospore ou œuf, le même terme. بالنسبة l'élément A هو spore أو لا ascospore. Donc هذوما les questions اللي كيتطرحوا على واحد لو cycle. Solvez les étapes caractéristiques de la reproduction sexuelle de ce champignon. Donc, les étapes ديال la reproduction sexuelle ديال هذا السيكل، حيت هو في l'état défavorable في هذه الحالة، في هذا الكا défavorable. داكشي علاش داير la reproduction sexuelle. Donc les étapes ديال la reproduction sexuelle هما حطيناهم هنا، ولكن par justification. Donc le 1 البلاسموغامي. البلاسموغامي هي la fusion ديال les cytoplasmes ديال l'étal A plus et moins sans la fusion d'un noyau. هذه هي البلاسموغامي. لا كاريوغامي اللي هي عندنا هنا عندنا لا كاريوغامي، غتنتقل من هنا باش توقع لا كاريوغامي. لا كاريوغامي وقعت هنايا، وقعت ما بين اللي هي لا فيزيون ديال لي نوايو ديال هاد لي زارتيكل، لا فيزيون ديال لي نوايو كتبعها لو كا troisième اللي هو لا ميوز. دونك لا ميوز هي واحد لا ديفيزيون سكسيسيف كتوقع لداك لاسك لداك لا سبور، كتوقع للسبور لي زارتيكل لي زاسك كتوقع للزيغوت، عفوا كتوقع لا زيغوت. دونك هادو هما هاد لي كيسيون. كاينه لا كيسيون 3 donner le type de la fécondation correspondant. Donc شنو هو le type de la fécondation correspondant. فاش غنجي نشوف لو تيب ديال لا فيكونداسيون ديما كنمشي جوج حوايج، جوج ديال لي شوز كيديروا فيزيون باش غادي نعرف لو تيب ديال الفيكونداسيون. في هذا لوكا لو تيب ديال الفيكونداسيون ما غنجيش لهنا، ما غنجيش لهنا، وما غنجيش لهنا، ولكن غنجي لهاد البلاصه هنا. لو تيب وقع حيت وقعت لي فيزيون ديال لي دو زاسك وخرج ليا واحد ليسبيس دوزيام اسبيس، خرج ليا واحد ليسبيس ديفيرون. دونك هنايا سميتها البلاسموغامي. بلاسموغامي هنا وقعت لا بلاسموغامي. Situer les niveaux de la fécondation et de la méiose au niveau 1 et 2 et 3 et 4. بمعنى فين لي البلايص اللي وقع فيهم الميوز، وفي البلايص اللي وقع فيهم لا فيكونداسيون. بالنسبه للبلايص اللي وقعت فيهم لا فيكونداسيون هي في الجوج، وقعت فيكونداسيون بين لي سيتوبلازم، وفي الثلاثه وقعت فيكونداسيون بين لي نوايو. دونك جوج ديال البلايص وقعت فيهم لا فيكونداسيون. فين وقع الميوز؟ وقع الميوز هنا في لو 4 من زيغوسبور عطاتنا 8 ديال لي سبور، ووقع الميوز في ال 1 حيت ليليمون ا باش غادي يوقع له واحد لا ميوز خاصو غادي يوقع له لا ميوز وغادي يعطينا لا جيرميناسيون ديال لو تال ا كبير، لو تال ا كومبلي ادولت. دونك هادو هما فين وقع لا ميوز. Question numéro 5. Déterminer les générations correspondant au tal du cycle ainsi que leur phase nucléaire. Donc, on a la génération ou on a la phase nucléaire. Avant de la génération, la génération هو واحد stade de développement. ولكن la génération commence par la germination des cellules reproducteurs gamètes ou spores، وكتنتهي
et se termine par la libération des cellules reproducteurs, gamètes ou spores. هذا هو la génération. هذه la génération. من هنا غادي نبداو la génération, le type de génération. D'abord le tal 1. هذا le tal 1. Le type de génération ديالو شنو هو؟ غادي نقولوا شكون ولكن غنقولوا علاش قلنا شكون. Donc mycélium 1, le type de génération est gamétophyte. علاش gamétophyte؟ حيت ما يمكنش نقول سبوروفيت حيت غيعطينا لي سبور ولي سبور ما كيحتاجوش جوج ديال لي سكس اوبوزي باش يعطيونا واحد لانديفيدو. دونك ما يمكنليش نقول غاميت واحد لو تيب جينيراسيون ديال ميسيليوم 1 راها سبوروفيت، ولكن غنقول بان ميسيليوم ا الميسيليوم لو تال ا راه هو غاميتوفيت، حيت الغاميت هو اللي كيحتاج ديما المقابل ديالو، العكس ديالو ديما كيحتاج الموان مع البلوس. دونك داكشي علاش هضرنا قلنا راه غاميتوفيت. بالنسبه للغاميتوفيت الو لا فاز نيكليير هي ابلوفازيك. علاش ابلوفازيك؟ حيت غتبدا اول حاجه غيتلاقاو هاد لي دو طال ا بلس سي ا موان، اول مرحله غيديروا اول فينومين غيديروا هي لا فيكونداسيون. دونك فيكونداسيون وغادي تسالي بميوز، فيكونداسيون وغتسالي بميوز. الا فيكونداسيون وسالات بميوز راها ابلوفازيك. الا كانت الفيكونداسيون وسالات وتبعها ميوز راها ابلوفازيك، ولا كان العكس كنقولوا ديبلوفازيك. دونك في هذا لوكا اول حاجه غادي توقع هي فيكونداسيون. دونك لا فيكونداسيون في هذا لوكا هي البلاسموغامي. دونك الا وقعت البلاسموغامي راها فيكونداسيون راها ابلوفازيك. Justifiez votre réponse. La justification de la réponse علاش قلنا بان غاميتوفيت هي هذه، حيت الهادو برودويز دي غاميت اولا دي غاميتوسيست. دونك دي غاميت اولا غاميتوسيست هي هذه غاميتوسيست اللي تعطينا. لا كيسيون الثانيه لو تال 2. لو تال 2 هو هذا لو تال 2 هو لو تال بي. لو تال 2 شنو هو لو تيب دي جينيراسيون؟ في هذا لوكا الا عطينا لو تيب دي جينيراسيون هو هنا الغاميتوفيت، راه هذا هو السبوروفيت، حيت لو سبور حيت غينتج لنا لي سبور، ما غينتجش شي حاجه واحده اخرى، غينتج لي سبور، غيبرودويزي لي سبور. دونك لا فاز نيكليير عنده هنا هي لا فاز ديكاريوفازيك. علاش ديكاريوفازيك؟ حيت ان بلس ان ديكاريوفازيك. دونك لا فاز ديكاريوفازيك. جيستيفيكاسيون ديال لا ريبونس علاش عطيناهم بان هذا راه هذا راه سبوروفيت، لا برودكسيون ديال لي سبور. دونك لا برودكسيون ديال لي سبور هذا هو سبوروفيت. هادو لو تيب ديال لا جينيراسيون. دابا ندوزو لو تيب دو سيكل. دونك هاد لو سيكل ديما عندنا لو تيب دو سيكل، كاين المونو جينيتيك وكاين دي جينيتيك والتري جينيتيك اي اكسيتيرا. في هاد لوكا لي شامبينيون معظمهم اولا جلهم اولا تقريبا كاملين عندهم دو تيب دو جينيراسيون للفوق. كاينش مونو جينيتيك ولكن il peut exister ما عرفتش، ولكن لا بلوبار دي جينيتيك دي جينيتيك تري جينيتيك للفوق. دونك هنايا دي جينيتيك علاش؟ حيت عندنا لا فورماسيون ديال دو زانديفيدو، عندنا جوج ديال لي زانديفيدو في وسط لو سيكل. عندنا لانديفيدو الاول اللي هو الميسيليوم 1 اللي هو الغاميتوفيت، وعندنا لانديفيدو الثاني اللي هو الميسيليوم 2 اللي هو سبوروفيت. دونك دو زانديفيدو عندي في وسط لو سيكل راه دي جينيتيك. دونك دي جينيتيك ابلو ديكاريوفازيك، ما كنقولوش ابلوفازيك. ابلوفازيك كنقولها في لي زالغ مثلا، كنقولوا في لي ميسيليوم في لي شامبينيون نقولوا ابلو ديبلوفازيك. دونك لو سيكل اي دي جينيتيك
Dicariophasique. Appelé dicariophasique. Donc, je vous remercie de m'attendre et atteindre votre attention. Le cycle هو le cycle حاليا راه انتهى. ساليت لا ليكسبليكاسيون ديال لي شامبينيون. هاد ليكزامبل ديال لي شامبينيون et à la prochaine نشوفوا des autres exemples. وإلا كانت مازال إلا كان des questions ما تفهمش شي حاجه في هاد ليكزامبل في هاد لو سيكل, la description, posez votre question, des commentaires pour dire un autre vidéo pour l'explication de toutes les choses qu'ils n'ont pas compris dans ce vidéo. مع السلامة وبالتوفيق.